السلام عليكم إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. نوفل بن موسى المعروف بصوفيا طالوني خرج طول وعرض في الزروالي ورضا ولد الشينوية، ومن هنا كيأكد على أنه كيتضامن مع عائلة بوكريشة ومع يسرى، مع أختها، مع مرت باهم اللي هي لبنى السريعة، وكيقول بأنه لا داعي للحقرة وللظلم. نخليكم أخوتي تسمعوا شنو قال. هادوك الناس، هذاك الراجل اللي كتعيطوا له بوكريشه وداك بنته يسرى ومراته وبنته الثانيه، المهم انا ما كنتابعهمش ولكن كنشوف الفيديوهات ديالهم بزاف. هادوك الناس داكشي باش عايشين، داكشي ملي كيدخلوا المصروف، اللهم يديروا الفيديوهات بحال هكذاك ويعيشوا، احسن ما يديروا شي حاجه، كما قلت لكم، احسن ما يديروا شي حاجة خايبه، وحسن ما يصيفط بناتو لدبي والبحرين وقطر ويصرفوا عليه. ما عندكمش الحق انكم تهضروا عليهم. اوكي، نقولوا هاد الناس داروا داروا داروا، حنا ما عندناش الحق نحاسبوهم، ما عندناش الحق نحرضوا عليهم الناس، ولكن باش كل مرة يطلع لينا كلب ولا كلبه ويبقى يعاير فيهم ويحرش عليهم على ديك البنت يسرى مسكينه، بنت باقا صغيره. كنشوف انا شي وحدين كيبغيو يستشرفوا في هاد السوشيال ميديا. انا ملي كنبغي نجي نعاير شي واحد كنشوف انا الماضي ديالي، كنشوف انا الماضي ديالي، انا كنهضر على راسي، الماضي ديالي اخيب من الماضي ديال يسرى، ديال بابا يسرى، ديال ماما يسرى. فعلاش انا غنطاول على هاد الناس وانا الماضي ديالي اوسخ من مستقبلهم ولا الحاضر ديالهم؟ فما يمكنش. قلت شنو، يدخل شوية سوق راسك اخويا، راك عيقتي باش نقول لك بهذا المنبر. بعد شوية على بنات، بعد شوية على بنات الناس، بعد شوية على العيالات. الا بغيتي تتعاطى سير تعاطى مع رجال بحالك، ماشي رجال بحالك، plutôt مع اللي بحالك، ولكن ما يكونوش بحالي، اللي بحالك. ولد الشينويه عافاك، stop ودا شوية في راسك. نجيو عندك انت، داك الزروالي ولا الزرواطي ولا، واش نسيتي ياماتك شنو كنتي خدام في مراكش اخويا ولا نفكروك؟ واش نسيتي ياماتك يا السكير، يا اللي كنت كتخرج البنات، يا اللي كنت كتخرج مع الدراري، يا اللي خلينا ساكتين الزروالي، ما تبغوش نهضروا، ولكن عيقتي. واش انت صاحبي خرج دير مظاهره يسرى يسرى يسرى؟ مال يسرى قهراتك؟ يمكن صيفطتي لها شي message تحرش وبلوكاتك. سير اخويا، راك مولف بالرجال، سير. يسرى يسرى بزاف عليك، باباها بزاف عليك. شتي داك بوكريشه اللي ما كتحملوش، انا في هذه اللحظة مؤيد ديالو. هذاك مرات باهم اللي ما كتحملوهاش، انا من المؤيدين ديالها. ودوك جوج البنات اللي كتهضروا عليهم، انا من المؤيدين ديالهم. انا الى انتم تتقولوا يسرى خصها تشد، انا تنقول كلنا يسرى وكلنا بوكريشه وكلنا مرات بوكريشه وكلنا اختي يسرى. حشومه، خليو العائلة عليكم في التقار، خدامين على راسهم. واش ما بان لكم غير هادوك؟ ما شفتوش الناس اللي وصلوا بالسوشيال ميديا وجايين عند هادوك وبغيتو توقفوهم؟ راه حشومه هادشي تديروا. انت يا الزروالي سير تقارن مع الرجال، ماشي رجال، اشباه رجال بحالك. سير تعاطى مع اشباه رجال بحالك، سير ديها في النصب والاحتيال ديالك، سير صور لك الفقراء اللي كنت كتسترزق على ظهرهم، سير صور لك المساكين وديول الكرا والمرضى اللي كنت كتسترزق موراهم وتدي لهم الفلوس. جاي دابا تسترزق مول المشاهدات على ظهر يسرى. هادشي بزاف، هادشي بزاف. الزروالي سير حتى انت اختي، نقولها لك باعي فصيح العباره، لانه انت ماشي راجل وحنا عارفين هادشي، ولكن انت كتخبى وراء المراة. انت ماشي راجل، دا شوية في راسك وبدل لك الرحمة تجبر الرحمه. سير اخويا، سير اخويا، نصب على هذوك اللي تتصور وهذوك اللي تتاخذ موراهم الفلوس. وسير دابا العيد الكبير صاحبي، دابا العيد الكبير صاحبي، سير دير لك كيما متعود كدير، سير دير راسك تجمع الحواله عاوتاني ونصب، حولي ليك وحولي لامك وحولي لباك وحولي لختك، واللي بقى عطية لدوك دراوش. انت جاي صاحبي تزاحم معنا في اليوتيوب، تزاحم مع الفقراء في اليوتيوب، مع الدراوش في اليوتيوب. سير صاحبي، واش تنقصي لك مشاهدات؟ سير صاحبي ولا رجع غير خدمتك اللي كنت كدير في مراكش. راه السواعده هما جايين، الاماراتيين جايين، القطريين جايين، وانت اهل العلم وانت اهل الخدمه. سير صاحبي بدل الرحبه وخلي عليك البنت في التقار. واش بنت صغيرة صاحبي وجاي انت باش تبكيها وتبكي عائلتها؟ واش ما عندكم ما تحشموا؟ انا هذا هو الجواب ديالي. خليو عليكم ديك العائلة في التقار، راه قهرتوهم وراه ما عندكم علاش تحشموا. يا وجوه الويل، يا وجوه الفقر، يا وجوه الحسد، يا وجوه الغدر، وما تتحشموش. وباز هادشي باش صبحت عليكم، الله يهديكم.